المكان. باوع، ابلع، هاي بدايتها. حلوين. لا. ان شاء الله طيبين، رجعت وياكم فيديو جديد، وان شاء الله هالمرة راح نبدي السلسلة مثل ما تشوفون، بداية جديدة ان شاء الله وياكم. خلي نعدل اللاعب مالنا شوي، نسوي ابو عيون زرق، خلي شايب تعبان من هالمشقة الحياة. ان شاء الله ماكو حلاق بذاك الوقت، وين اكو حلاق؟ هيد. يصير عنده تقطيع باللعبة. واسفه مكان رسم النبي، اتفه مكان. باوع، ابلع، هاي بدايتها. اوكي، هسه نسوي نطبق هاي اللي يطلب من عندنا. خلي نجمع حصول. شنو اكو يمنا؟ ماكو شي حلو، بس نحتاج دودو. دودو ليش ماكو هنا يا دودو؟ شو عبالك ماكو ديناصورات؟ خير عود. هلا هلا بيك، هلا وبجيتك، هلا raptor. بس لا شافني. حلو حلو، ما شايفني ما شايفني. نجمع لنا خشب. نحتاج همين نجيب. اي هسه نجي ل crafting. وينه؟ اي نسوي لنا pickaxe. Equip. اي بدون ما تقول اني سويت هالشغل، لازم تعطيني XP زايد، يعني مو على مو شي. يعني انا هاي الامور سويتها بدون ما تقول. حلوين، قمنا نكسر خشب بيه. السلاحف اللي هنا هواي. نجي نكسر حصو بيه همينة. Flint stone. طيني طيني يا ابوي، طيني طيني XP زايد، ما اريد هيك انا. طيني XP زايد. هذا ماكو احد. والله هذا ما يموت بسرعة. شوفوا دمه. لا تروح هيك يا عمري، انت تروح، ما اريد، بطلت. جماعة ابو تفلة هنا. اي dodos، تعال تعال لك، مشتاق لك مشتاق لك والله. تعال باع باع، ايش قد حلو يموت. باع اها، قيق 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 قيق. تعال نسوي له harvest. حلوين. لا لك لا، والله لو يجيني. والله اركض، سلامتك، ما اريد منك شي. Dodos كم واحد؟ اوه هواية هنايا مكان ال dodos. حلو. لحم hide. ايوه تعال تعال تعال، شلونك؟ الله بالخير. hello. حلوين لفلنا. هسه نجي على ال level، level up. okay بداية احتاج اعطيني stamina. هذا ضربني شلون؟ لا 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 لا، ناكل شوية berries. انا بدي نسوي المهمة ونشرب مي همينة. هاي همينة صارت حلوين. تعال ما هعوفك. ال engrams. تعال انت وال bed. حلوين. هسه شو نسوي؟ نروح نصنع لنا craft. خلونا نخليه هنا. ذب اللحم بيه، ذب التاج كله هنا. light fire. okay نجيب حلو. حلوين. نحتاج شو نسوي؟ نعطينا level up، اعطينا ال weight، ال engrams، ال axe، نفتح الملابس. حلو. سنجي craft، سوينا ملابس همينة. okay حلوين حلوين. اوه لا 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 لا، هيك ما اتفقنا ترى. شو من يقتل منو؟ اوه انقتل ال raptor. لك ايه، لك كفو انت كفو عمي، انت كفو، راح اروضك انت. لك عاش. حلوين. عنده spear، عنده اسهم. جيب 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 يا رجل، جيب كل شيء. انت قد level مالك؟ 10. والله عمي كفو، 10 وقتلت ال raptor. والله دمه قليل يا ولد. تعرفون شنو معناه دمه قليل؟ هذا hide. لا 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 لا، بطلت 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 عمي. هذا hide، هذا hide hide hide. خلي في لك hide يا بيض. هذا hide. okay fuel the campfire. بشنو اسوي له فيول؟ اعطيني تاج، خليني انا مو يخلص المهمة. هسه level اتوقع. لا تجيني واللي يرحم والديك. okay طبعا هنا سويت لي على السريع سرير لنشوف ال raptor اللي هناك. ايه هناك raptor. هنا ها دمي هيجي على مود شو اسمه هذا ابو تفلة، من وراء ابو تفلة اني دمي هيجي. okay ظليت اذبح واسوي واجمع وهاي لين ما لفلنا level 3. حلو. فتحنا ال foundation. الباب هذا نحتاجه، السرير هذا نحتاجه. Slingshot نحتاجه، صندوق نحتاجه، هذا وال narcotic نحتاجهم اثنيناتهم، بس منين نجيب engrams بعد؟ okay نسوي لهذا repair. وينه؟ تعال repair. يحتاج لنا خشب. تعال ولا يهمك، ها الخشب اجى. okay رحت فرمت لي المكان هذا كله لمود اسوي البيت، ما خليت شجرة تعتب علي، كله صفيت. هذا ال Bronto شقد ال level ماله؟ 270. اوه والله كلش عالي هذا ال level ماله. نجي هنا عندنا احنا اثنين، سوي لنا اثنين بعد، وسوي لنا 7 نحتاج من هذا، واحد مال door frame، one door، واحد صندوق. شو يحتاج؟ يحتاج هاي. انت يا ال Bronto والله ما ادري، خاف تدمر لي البيت. عود وخر يا بشرفك، هالمكان كله عفته تجي تفتر هنا. اصبر انت اصبر، هسه راح اكتلك. نسوي repair لهذا. لا شنو drop؟ نسوي له repair. حلوين. هسه شو نسوي؟ نخلي البيبان. طبعا هذا راح يكون بيت مؤقت هيجي، بس كبداية نمشي امورنا بيه ونلفل بيه. Door frame. يرحم لي والديك، روح منا. اتوقع ما يدمر، ما يقدر يدمرها الا اذا كان عدائي. حلو. الباب همين اكمل. يعني انا كل ما اجي لازم اقمز. Craft. Okay perfect full. تعال انت ايش جايبك؟ يعطيني لحم. لا والله احتاج الهاي. Okay حبايب قلبي، مثل ما تشوفون هذا ال raptor، تقولون شلون جبته هاي وال spyglass. طبعا تروح ذبح وجيب كريستال وموت كم مرة وبالترويض متت كم مرة، فجأة باوع انه التسجيل ما جاي يسجل. هذا الشيء الغبي المزعج. خلينا نروح نشرب مي، هذا الاثول عطشان. فروضت لي هذا قلت لازم اروض الحلقة الاولى، لازم اني اروض في الحيوان. جبت ال raptor هذا level 20 خايس بس يفيد، وهذا ال raptor راح يجي يقتلنا. خلينا نطب جوه بساع. ايه اتوقع راح يقتل ال raptor مالنا همينه. خلاص يلا bye bye. هذا هذا خلينا نفزع له. اوه level ماله عالي. Bye bye. والله على كيفك اقتله والله. المهم مثل ما شفتوا حتى هذا ال raptor همينه راح علينا. level ماله عالي كان هذا، اجى قتل ال raptor مالنا. ف اتمنى ان الحلقة عجبكم، وبالايام الجاية ان شاء الله راح ننزل حلقات من ARK Survival ال PC. دعمونا ب like والاشتراك. يلا والسلام.